هلو. باللكتشر اليوم رح نكمل بنفس الدرس البروجكتايل ورح نكمل بحل أعمال. أوكي؟ So slide number 2 رح منحل problem 9 page 18 مثل ما هي، ما غيرت فيها ولا أي شيء. بالشرح رح أشرح أكتر السؤال بالضبط. So شو السؤال بقول؟ كتبته أنا على slide number 2. A 2 meter tall basketball player، هيدي سمبل معناتها إنه طوله للزلمة مترين، is standing on the floor 10 meters away from the basket. So بالرسمة بتشوفوا إنه هو الزلمة بعيد عن الباسكت 10 أمتار. He shoots the ball at an angle at a 40 degrees angle with the horizontal. رسم لكم ال 40 degrees هيدي الانجل اللي مطرح ما شاط فيها مع الهوريزونتال، يعني هيدي الانجل تبع مين؟ هيدي الانجل تبع الانيشال velocity. بعدين بيقول the height of the basket is 3.05 متر، ارتفاع الباسكت عن الأرض 3.05 متر. أوكي؟ هو هن كل شيء given، عطيني إياه بالسؤال. Part A write the equations for the horizontal and vertical displacement. يعني بدي أجيب الهوريزونتال والvertical displacement النهائية طبعاً. أوكي؟ يعني من بعد ما توصل الطابة على الجول على السلة، شو بيكون الهوريزونتال والفيرتيكال ديسبيسمنت تبعوله، بدنا نكتب الايكويشنز تبعوله. Part B at what initial speed must the player throw the ball so that it goes directly through the hoop. انتبهوا هون بالجيفن عطاني بس الانجل الانيشال فيلوسيتي عملتها، ما عطاني الفاليو تبع الانيشال فيلوسيتي. ببارت بي طالب مني طلع هيدا الانيشال فيلوسيتي. اوكي؟ سو بروح هلا على سلايد نمبر 3. هون أنا مسميتها extracting the given، يعني من الجيفن هذا اللي عطيني إياه شو في يطلع. أوكي؟ شو هو الجيفن للزلمة عطيني إياه بالسؤال؟ السؤال عطيني إياه أول شيء عطيني معلومة عن الانيشال سبيد، ما عطيني الفاليو تبعها، عشان هيك حاطة أنا في initial equal question mark، ما بعرف قد إيه، بس عطيني الانجل ثيتا هي 40. سو هيدا دايما بكل أسئلة البروجكتايل عيني أول شيء على ال V initial. شو ال V initial الماجنتيود وشو ال V initial الانجل. هون ما عطيني الماجنتيود، هي question mark، ما عطيني إياها. actually ببارت بي طالب مني طلعها، بس عطيني الانجل هي ثيتا equal 40. سو هيدي أول given عطيني إياها السؤال. بنزل على سلايد نمبر 4، بلاقي إنه عطيني هال10 أمتار. اوكي، شو هيدي ال10 أمتار؟ هيدي من وين ما مطرح ما واقف الزلمه لوين ما السله. هيدي الديسبيسمنت هي شو؟ هيدي الدلتا اكس، هيدي الديسبيسمنت along الاكس اكسس، هيدي الدلتا اكس. سو هيدي 10 أمتار. سو الدلتا اكس لكن عطيني اياها هي 10 متر. اوكي، هيدا تاني جيفن. بنط على سلايد نمبر 5، بلاقي انه الزلمه طوله 2 متر والسله ارتفاعها 3.05 متر، لكن معي الدلتا واي، معي قد ايه ارتفاع السله عن مطرح ما الطابه انضربت. لكن الطابه انضربت من 2 متر ارتفاع وصلت على 3.05 متر ارتفاع. هل معي لكن الارتفاع تبع الطابه؟ ايه، هو simply 3.05 minus 2، لكن هي 1.05 متر، لكن كمان معي دلتا واي. سلايد نمبر 6 حاطه فيه كل الجيفن مع بعضهم، لكن كل الجيفن صاروا حطيتهم بالمربع على جنب. دلتا اكس 10 متر، دلتا واي 1.05 متر، في انيشال ما معي اياها بس معي ثيتا 40 degrees. اوكي، هيدا هي الست اوف جيفن. هلا بدي حل السؤال. لكن بارت A أول شيء طالب مني write the equation for the horizontal and vertical displacement. اوكي، simply يعني بده دلتا اكس ودلتا واي، بس بده الايكويشنز، يعني ما بده يقول له دلتا اكس هي 10 دلتا واي هي 1.05، هيدي منا ايكويشن، هيدا الفاليو. هو بده الايكويشن، يعني بدنا نستعمل الايكويشنز اوف موشن للبروجكتايل. انا بهاللكشر ما حطيتهم عشان اللي بعده مش حافظهم يرجع يراجعهم. دغري كتبتها دلتا اكس هي في انيشال اكس دلتا تي، هيدي كانت ايكويشن 1 بايكويشنز للبروجكتايل.
اوكي. طيب في انيشال اكس هي شو؟ هي في انيشال كوساين ثيتا. المفروض باي ناو صرنا حافظينها هيدي. دائما في انيشال اكس هي في انيشال كوساين ثيتا. دلتا تي دلتا تي حطيتها مثل ما هي. طيب في انيشال ما معياها لكن بخليها في انيشال. ثيتا معياها 40 لكن بدل ثيتا بحط 40. بتصير الايكويشن في انيشال كوساين 40 دلتا تي. هاي في تو unknowns في انيشال ودلتا تي، ما في اعمل فيهم شيء، بس اللي في اعمله انه كوساين 40 بجيبها على الكالكوليتر. كوساين 40 على الكالكوليتر بتطلع 0.766 لكن دلتا اكس هي 0.766 في انيشال دلتا تي. هيدي الايكويشن تبع الهوريزونتال ديسبيسمنت دلتا اكس. دلتا واي رح بعمل ذات الشيء، بستعمل equation number 2 بالايكويشنز تاعون البروجكتايل. دلتا واي equal v initial y دلتا t minus 5 دلتا t square. v initial y هي v initial sin theta دلتا t minus 5 دلتا t square. محل theta بحط 40 لأنه معيها given. بتصير v initial sin 40 دلتا t minus 5 دلتا t square. هلا ما في أعمل شيء هون غير إنه طلع sin 40 على الكالكوليتر. sin 40 على الكالكوليتر هي 0.64. سو بصفي معي دلتا واي هي 0.64 في initial دلتا تي minus 5 دلتا تي سكوير. هيدا هو السؤال. Find the equations for the horizontal and vertical displacement. equation للدلتا اكس محطوطة بالمربع، equation للدلتا واي محطوطة بالمربع. ليه هيدي equation؟ لأنه هيدا منا رقم، هيدي equation فيها في initial فيها دلتا تي، لكن هيدي equation اوكي منا بس رقم، هيدي equation. حليت أول سؤال. بنط على سلايد نمبر 8. أول شيء السؤال هو بسلايد نمبر بالسؤال بيقول at what initial speed must the player throw the basketball so that it goes directly through the hoop. باختصار معناته what is the initial speed of the ball. هذا باختصار هيك السؤال. find the initial speed of the ball. لكن بالسؤال اللي قبله طالب مني جيب الايكويشنز للدلتا اكس وللدلتا واي، بس اصلا هو عاطيني الفاليوز، لكن دلتا اكس هي 10 دلتا واي هي 1.05. معناته بالايكويشنز اللي طلعتهم بدل دلتا اكس رح احط 10، بدل دلتا واي رح احط 1.05. هيدي بتكون اول ستيب. اول ستيب انه بالايكويشنز اللي طلعتهم بسلايد نمبر 7 مطرح الدلتا اكس رح احط 10، مطرح الدلتا واي رح احط 1.05، وبيطلع معي ساعتها two equations in two unknowns. يمكن انتم بتسموهم بالماث system. اوكي هيدا two equations لانه هن اثنين equations فيهم اثنين unknowns. من هن two unknowns؟ v initial ودلتا تي. هن two unknowns ما بعرف شو هن. السؤال هو طلع ال v initial، لكن همي هلا حلهم لهول two equations عشان طلع منهم ال v initial. في كذا طريقه للحل انتوا اخدينا بالماث. انا رح حلها باي سبستيتيوشن. انا مشايفتها اسهل شيء حلها باي سبستيتيوشن. والباي سبستيتيوشن هي انه بتطلع انا باول ايكويشن اللي هي 10 equal 0.766 في initial دلتا تي، بستخرج منها دلتا تي. لكن اذا باخذ دلتا تي لوحدها على جنب شو بيبقى معي؟ بيبقى معي دلتا تي equal 10 على 0.766 في initial. اوكي لكن from equation 1 من equation 1 دلتا تي اذا بحطها لحالها على الجهه شو بيبقى من ثاني جهه؟ بيبقى 10 على 0.766 في initial. اوكي هيدي I plug it in equation 2. لكن بيجي هلا على equation 2 العجيبه هيدي 1.05 equal 0.64 في initial دلتا تي minus 5 دلتا تي سكوير. محل دلتا تي شو بحط؟ بحط 10 على 0.766 في initial. اوكي بيبقى معي بتصير الايكويشن 1.05 equal 0.64 في initial into 10 على 0.766 في initial minus 5 into 10 على 0.766 في initial كلها سكوير. اوكي من اول وحده بشيل الفي initial، في initial فوق وفي initial تحت هو بيكنسلوا بعضهم، لكن 1.05 بتنزل مثل ما هي. هلا 0.64 ضرب 10 على 0.766 على الكالكوليتر بضرب 0.64 times 10 على 0.766
تطلع 8.35. اوكي، minus 5 ضرب 10 على 0.766 في initial square. هذه لكن بدي اعمل سكوير اول شيء، لكن 10 سكوير على 0.766 سكوير بضربها بال5 تطلع 852. الفي initial سكوير بتضلها تحت في initial سكوير، ما في اعمل فيها شيء. باخذ ال 8.35 للجهه الثانيه، بروح على جهه الشمال اليمين. هلا باخذ ال 8.35 للجهه الثانيه، بصير 1.05 minus 8.35 equal minus 852 على V initial square. بنقص الرقمين من بعضهم بيصير معي minus 7.3 equal minus 852 على V initial square. بعمل cross multiplication تطلع ال V initial square لفوق. لجيب ال V initial square بقسم 852 على 7.3، بعمل راديكال للانسر تطلع معي ال V initial، وهيدا هو السؤال. اوكي، لكن اليوم بس استعملنا اول تو equations. اوكي، تعلمنا كيف we extract the given من السؤال. احيانا الجيفن ما بيكون دغري واضح، هل قد الدلتا اكس هل قد الدلتا واي، بكون عاطيني رسمه بدي اطلع منها الجيفن. تعلمت كيف بكتب الايكويشنز لدلتا اكس ودلتا واي بالانونز، يعني ما كان معي الفي انيشال، ومع هيك قدرت استخرج تو ايكويشنز انتو انونز. واستعملت اللي انا متعلمته بالماث تو سوليوشن لتو ايكويشنز انتو انونز لحتى حل وطلع الفي انيشال. اوكي، لكن اليوم كانت الحزوره الكبيره هي انه انا اطلع الفي انيشال. عاده ما بيكون عاطيني، عاده بيكون عاطيني الفي انيشال وبقول لي طلعي دلتا اكس. اليوم عاطيني دلتا اكس وعاطيني دلتا واي وقال لي طلعي الفي انيشال. هيك تكون خلصت اللكتشر تبع اليوم. See you on a new day.